ديكور. اي وصاب ال roulé مع ال poulet، تبع معايا. نحو البطاطا تاعنا كيما راكم تشوفوا، les épices تاعنا، نزيدوا لها الكزبر. ايه خاوتنا، نسينا حاجة واهم حاجه، البصله. دوكا خاوتي مع التخلاط طرحتو كيما راكم تشوفوا على ورق الزبده، زيدوا ورقة من الفوق كيما، ومن بعد كيما راكم تشوفوا خاوتنا ها. بعد ما نحو الورقة deuxième تاع ورق الطهي، نجيبو فرماج تاعنا هذا شاف، نقطعو كاريات كيما راكم تشوفوا، ايا après نحطوه هكذا. خاوتنا، تحية للام الكريمة لا يتصور فيا. نكملوا مع الوصفة هكذا كيما هكذا، ومن بعد نحو ورق الزبدة وتكملوا تدوروا تروليو كيما هكذا. خاوتنا، هنا رانا روليناها. نقطعوها في النص، après نديروها في السوليفان كيما راكم تشوفوا ونسكروا عليها، ومن بعد نحطوها direct تفور خاوتنا. وهذه النتيجة بعد ما تفوروا، après نروحو نقلوهم direct. هنايا راهم وجدو، نجيبو شوية بصله ونحطوها في الزيت خاوتنا كيما راكم تشوفوا، après نجيبو الزيتون cassé ونحطو معاه les épices ونخلطو، نختموها بال crème fraîche. 5 دقائق ونطفوا عليه. خوتي، ال plat كيفاش خرج، والان خوتي نجربه. ليكم مع la sauce، البطاطا طابت روعة. خوتي، لحقنا la fin تاع الفيديو، ما تنساوش like ذا دعموا المحتوى و peace.